راني جيت. السلام عليكم. راني نخليكم هنايا ال box تاع الاسئله، سقسوا هنايا ونوعوا الاسئله، ما تكونوش غير امتحانات اختبارات هردناهم منا. كثروا المواضيع باش نكثر الاجوبه، sinon نحبس. ولا هنايا هيا ديروا وديروا زبط، bien sûr. عندي بزاف ما قلتلكمش ديروا زبط. ديروا زبط وكثروا، عيطوا صحاباتكم باش نطولوا في الاسئله. والسلام عليكم. حليمة عندي mémoire، نتيا apparemment ماشي ماكش فاهمه والو غير في ال mémoire، في كل شيء. شكون حليمة اختي؟ شكون قلت عندي mémoire هاد العام ماني فاهمه فيها والو؟ mémoire نعطيك، شوفي غادي نعطيك مختصر الحكايه. mémoire غادي نهار اللي تروحي ت présenter وانتي ما كي فاهمه والو، توك فيها انت كي ت présenter بصح انتي ما كي فاهمه والو، ت soutenir وانتي مازال ما كي فاهمه والو. هذه هي. نعيمه كي باللي دخلت نخدم قال لي كل شهر خبي لي مليون شري لي بيها Play 5، princess treatment à la princesse. قول له لا نجهز لك، لا نجهز لك، والله ندير لك la voix راحت لي من الخلعه. نعيمه خطيبي شباب بزاف، كيف ندير باه نجي خير منه جوطه؟ ها شتو نتوما تحوسوا على الجمال وانا نديه شباب، ما تقوليش الزين ما يبنيش الديار ومنا. ها شتي كل حوستي على الاخلاق، كنا ما تحوسيش تفهمي خير منك ولا خير منا، كاع فيهم الفايده. دروك تقعدي تنافسي تيويا على معايير الجمال وهو قاعد يدير surtout الا كان عارف روحه بلي شباب، صافي يدير في الترند في التيك توك منا يقعد غير هاك. حوجي ma phobie. نعم جيت راح نتلاقاه، غلط في الطوموبيل تاعو مع انا ما نشوفش مليح، لقيت روحي راكبه مع شيباني كبير يبهدلني، قال لي تركبوا برك ما تحشموش. الحاج قول له مالك يا عمي، ما كنتش جاية عندك انا، انت باقي لك غير ما يحمد déjà هود باقي لك اللواطه تاعي. الحاج بلوكاني فيسبوك والانستا، مازال بلوكاني في الفيسبوك والانستا مازال. ندير نحبك بزاف بزاف، تحبيني وما تعرفيش les astuces تاوعي. ها باينة قلت لك ما قلت لها هذيك كما تدير تدير. زوجي راني دائما نوم خدعني مع وحده قصيرة وكحله، زعما هذه الشيء دروك صاي كملنا مع الحقائق وقاع دورناها في المنامات. اني النوم خدعني تما كاينه من هذيك الدودة اللي فيك قصيرة وكحله، هذيك الدودة اللي فيك كي قاعدة تخمي لا خدعني ومنا. اي ما عندي عرس، هي قررت ما نكريش ونخيط، خاطر كل مرة تصرى لي حاجة وكي ديت للخياطه تخيط لي مات باباها. واش ندير؟ على سقسيتيني اختي، دوك يقلعوا لي compte ولا كش ما يصرى لي. حوجي روحي روحي خرجي خرجي. يجيب لي المهر وقلت له في بلاصة المهر جيب لي ايفون 15، المهر 20 مليون والايفون 45 مليون، بيعو يقعد لي الصر. امين نيد تيتش business شريكي. شوفي اختي نزيد نعطيك astuce كتر من الاخر، كي تدي الاخرين وكاع ايا قولها هي نبطلو، شريها له ولا شي حاجة يبطلو، يزيد يجي واحد اخر تاني ديري هكا ويا رايحة حلي حانوت. ها واحد ال business woman ال profiteuse. يا اختي قلبي راه مجروح راني نستنى فيه. فكرتيني في هذيك اللي تقول ماشي غير مجروحة، مجروحة من كل الدنيا، من اصدقائي اللي داروا عليا وحكيت عليهم البارح في العين. تقدري تنحي الخمار نشوفوا وجهك؟ وجهي راه منا ولا كيفاه؟ صح رجعت نقدر نحي الخمار، علاه ما نقدرش؟ علاه ما نقدرش؟ ها surprise، حسبت واقيلا غادي نقلع وهذا اللي كتشوف فيه الشواله. ها او والله لا راني علامة. اوكي راكي انتي مع الصحة. ها من شريتي لبسه؟ بزاف راكم ترسلوا لي من شريتي هذا، بزاف سقسيتوني وما نقول لكمش. وعرفتو نقول لكم بزاف سقسيتوني من شريت هذه اللبسه، شريتها من عند هاد la page، ما نقول لكمش parce que la page اللي شريتها من عندها صاي بلعت ما مشي يخدموا. ها لبسها غير انا، ما تلبسوش. اي هكا زعقاتي la page اللي شريتها من عندها، قالت لي كملوا لي ما كان تهضري، لا عاودت جابت غادي نقعد en contact معاها، لا عاودت جابت نقول لكم، ما نقول لكمش. نعيمه حم بوك قولي لي كي ندير باه نصيده، مع العلم عندي غير السناب تاعو. اختي انتيا كأنثى خلقتي لتصطادي ماشي لتصطادي، ماشي انتي تصيدي اختي، هما يصيدوك فهمتي، وراكي قدامه. ولا كان يخدم بالسناب، انا شوفي تاع السناب ما نامنش فيهم. ها اني قلت لك انتيا. نعيمه خطبني خطيبي جا من فرنسا وجاب لي الصباط تاع بكري، شنفت عليه قال لي نبطلو، معناتها راني مكتئبه. قريت هذا ال message جا في راسي هكا الصباط، تخيلته هكا كيما هذا تعلمي ت jongler بيه هكا يرفد لك البالون بالخوف. normal اختي حمدي ربي، المهم ماشي فيستا ولا فيستا كون جابها لك كون دات لك كاع les valises تاع الجهاز. هاك تجيك تلبسيها انتي ومن بعد كي تكبري يدخلوا معاك ولادك فيها وها حمدي ربي وصاي اختي. هذا قول لهم بلعطيهم في الجهاز، قول لهم هذا جابه لي، هذا لبسته مؤسسة الدولة البيزنطية في بكري، جابه لي كيما يقول لك تاع رمز للمحبة تربي به للراس. عنده عامين هو يقول لي واحد الشهرين ونجي نخطب، وكل مرة يدير لي قالب. هذا وقيله كيما ابراهيم زكروت قال لهم رانا في يومين بلا ما خوتي، رانا في 3 mois بلا ما، رانا في 2 ans بلا ما. هذا هادي شهرين تاعه كيما هكا ما تعرفيهاش. هادي قال له يومين ومن بعد 2 ans، بعد تحصيها عامين، ما تحصيها 7 سنين، ما زكروت صاي. ماذا لو عاد معتذرا مذلولا؟ ما كاش عادة صاي جماعه، اللي راح له لا عاده. سمعتوا؟ ما خصكمش واحد من الاول يكون جا صادق من الاول ما يروحش، ماشي حتى عاده. وهذه مذلولا هذه سمعية، عمري راسك سمعي مليح. مذلولا غير في البديه يكون الذل الذل هكا والتمسكين وكاع. انت تعال تحطي معاه صاي تبغي تسمحي له، جربي الحصيرة كان هنا وراح ها، وقولي نعيمه ما قالتش. بيسان خطبها محمود، راني مشوكيه. الناس شكون بيسان؟ déjà بيسان ومحمود والصيصان شو حلوين. شكون بيسان ومحمود خاوتي؟ والله ما عرفتهمش. بصح الناس ما تخطب وانتي تنخلعي، انتي على تشوكي ها، انتي على تشوكي في روحك اللي مازال ما خطبتي، ما جاو شافو فيك. ما تعرفيهم انتي هادو بيسان؟ نعرفهم. انا لك تجي تقولي ما نعرفهمش، جات اختي تقولي بيسان ما تعرفيهاش، بيسان اسمها. مالكم ما تقولوا فيا ما نعرفهاش، ما نعرفوش. نعيمة كنتي في بلاصتي شديري؟ كنت مكراشيه في واحد، مكتشفت باللي مكراشي في واحدة اخرى، شندير زعما؟ رفدي كراشيتك وروحي قلعي هكا، ماش مكراشي فيك صاي. ردي داك وش مازالتو غير تكراشو كاع ça y est، crush ça y est حاجة قديمة اختي. هاو نعيمه جاي يبكي بالشهقه ويقول عيط لي على 7، l'équipe يبكي. واش ندير؟ واش ديري اختي؟ قلت لكم ça y est، اللي راحة له لا عاده، هذا هو شعارنا. عيطت لها في الليل ورفد عليا خوها الصغير، ومن ذاك النهار ما زدتش هضرت معايا ولا فتحت الفيس ولا انستا. زعما لهنا دوك نفهمك. تا كي عيطت لها جا خوها الصغير هكا يمشي رفد الو، قلت له allô oui، ويقال خوها الصغير تمتم قاس التليفون ويقلع في ال couloir. فتحية عيط لها طفل راجل في تليفونها. جيمها بابا جيب التليفون، السلام عليكم، شت دير؟ ها la famille تاع ما كي قريت la famille طفل la famille le S la famille تاع ماما راه تجيب لي خطابه، mais غير الهجال وخوه، وانا عندي غير 21. ما فهمتيش علاه اختي؟ انا نقول لك شوفوا اللي تصيبوهم يجيبوا لكم خطابه وهما عندهم الشيرات في الدار قد الزواج، ها بالك اختي، هاني نقول لك parce que يكون جاي يصلح يديروه هنا، ما يمدوهلكمش، ما تجيش كاع تقول لك، ما تسمعيش كاع، يقول لك كلشي جا بالخف. بصح مين يصيبوه ما فيه والو يقول لك نعيطوا كاين خطاب الا بغينا نعتو بنتك. هاو على ما شفتيش لبناتك؟ Parce que ما يصلحش، كون جاي يصلح كون ضربتو غير تحت الطاولة كاع ما يسمعوش. بالكو انت عندك 21 سنة هجال وقول علاه راني سايبه انا. المهم جماعة إلى هنا وتنتهي حلقتنا لنهار اليوم. إن شاء الله تكونوا عجبوكم les stories جماعة، إن شاء الله تكونوا ضحكتوا شوية، بدلتوا شوية، سيت نوع لكم هكا في المواضيع وكاع. المهم تنساوش ديروا الزفط، رياجو، رسلوا لي les messages، قولوا لي رايكم، علقوا، نشوف ندخل les messages، parce que من بعد عاد كي نكمل كاع les stories ندخل نقرا les messages تاعكم وكاع. المهم merci beaucoup اللي رسلوا لي ومازال ما شفتهمش ولا. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.